القول في من قال إني وزير لست من الشعب وإني نكير. إياك أن تنظر بأن الوطن يعتمد على من هم خوانا. نسيتم حينما أتيتم تلهتوا على أصواتنا أيها الطغاة. شكلتم الحكومة البغية والشعب ينظر ولا حرية. وصفتمونا قولكم بالمداويخ وفينا حفاظ وفينا مشايخ. رفعنا مغربنا بالقرآن توجنا بالتاج وبالريحان. وآخرون شرفوا لنا البلد وكانوا في الرياض كل كالأسد. أما إياكم أيها التجار طوبى لكم مال والاحتكار. وجه المواطنين ليس مبشوش لأنك لص كبير يا أخنوش.